L'équipe، راني في هاد المنطقة، طوموبيلتي راهي مغلوقة، نستنى السيد وراح ما ولاش، لازم نستناه حتى وين يجي باش نقدر نروح. راني vraiment خايف، غير انا الوحيد في هاد المنطقة. شوف ما كان والو، ما كان حتى واحد. باش انا ما نقعدش هنايا لازم ندخل ما بين هاد les bâtiments، parce que الكلاب راهم يعيطوا. خيرو هادي راهم كاع مغلوقين، كاش même pas المفتاح. دوك نقعد هنا حتى وين يجي السيد، راني خايف على بالك، نستناو شوية. كاني في الظلمة او كل شيء ظالم. ما راني نشوف والو. شنو هذا؟ شو الصوت؟ مغلوقة. شنو هذا؟ يا يما. وراهو شنو هذا؟